بحبها هيك، بحس لما يبقى الكلب هيك ناطر وبده شيء ويفلت ويركض ويعض هيك، الادرينالين، you feel the adrenaline، وحلو ال feeling، يعني بتحسي بال bite تبعيته، واكيد بدك تكوني تحبي الكلاب لتعملي هالشيء، يعني لانه ما بدك تخافي تعملي panic قدامه للكلب، لانه مثل ما انتبهتي بده يعض exactly على الكم. نحن usually الناس بيلبسوا بدله من فوق لتحت في حال بده يعض غير محل، بس لانه هون عند ثروت بعرف الكلاب كثير مدرب منيح، فبس بلبس الكم بعرف انه حيعض بس على الكم، مش حيعضني بغير محل تاني. ف I feel good. بحب اعمل قصص هيك فيها قصص شعطة جنون، وهذا الشيء مع الكلب شيء كثير حلو.